السلام عليكم ومرحبا بكم في فيديو جديد عند موطومان. هاد الفيديو اللي بزاف ديال الناس تيتسناو، خصوصا في مدينة مراكش، على قبل توكير تانك كروس 125 موديل 2025 اللي جات مبدلين فيها بزاف ديال الحوايج. اول حاجة هي الماكينة اللي كانت فيها بحال ديال تانك 50، دابا ولات 125 حقيقية اللي جات original من عند التوكير. واما بالنسبة للموتورات اللي جاو فيها هيدروليك بالبومبا ديالها، واللي زادو فيها ايضا الطريزه اللي ولات في الشرج اللي ما كانتش. وبالنسبة لل feu rouge ديال اللور اللي باقي هو هو، ما فيه شي تغيير. الحاجة اللي تزادت فيه هي 4 السينيالات اللي ما كانوش النسخة ديال 2024. واما بالنسبة للشاكمه اللي فيها واحد التغيير بسيط، اللي جات مغطيه كلها ماشي بحال المرة اللي فات، وتتبان الشكل ديالها زوين. واكثر حاجة جات ميزة هاد الموتور هي الماكينة ديالو لي 125 والكربيراتور ديالو حتى هي لي 125. هادشي اللي تيخليه مزيان في الطريق واقتصادي بزاف في l'essence. اما بالنسبة لل frein اللي جا فيه ABS، اول مرة تجيب لنا التوكير شي موتور في هاد الخاصية هادي اللي تقدر تحبس ال frein ديال اللور يحبس معاه ديال القدام. بالنسبة للضو اللي ما تغيرش على المرة اللي فاتت هو السينيالات، التغيير جا عندنا في الجوانط اللي مغيرين على المرة اللي فاتت، دابا جاو فيه جوانط سلوكا احسن من المرة اللي فاتت. وبالنسبة للناس اللي غادي يسولونا على هاد الموتور واش تيتساق بال permis ولا بلا permis، دابا راه ضروري لك من ال permis. راه دابا ال permis ولا عند الاغلبية ديال الناس تيبيو الموتور يكون قانوني 100%، يتفاداو المشاكل. هادشي اللي كاين. والخلاصة ديال هاد الفيديو هذا، ما كاينش شي موتور حاليا في المغرب احسن من التوكير تانك كروس في جميع النواحي. وبالنسبة للثمن غادي نديرو فيه ثمن واعر بزاف. غادي نخلي لكم الرقم ديالنا اللي خصاتو شي حاجة يتصل بينا، ومرحبا بالجميع. كما تنقول لكم ديما عند موطومان ديما احسن جوده باحسن ثمن، مرحبا بالجميع.